عايزين برضو نوضح للناس هنا انه يا جماعة 80% مما نسميه زمن الغناء الجميل كان من إنتاج الإذاعة المصرية. فكانت يعني أي حد عنده موهبة في الشعر في التلحين، الممر الطبيعي بتاعه عشان يوصل للناس هو الإذاعة المصرية، اللي مش بس بتوفر له الشهرة لما أغنيته تنجح، ولكن بتوفر له من الألف باء اللي هو إنتاج الأغنية نفسها. المطرب والملحن يعني يجي أولا كمان بيعدي مع لجنة صعبة جدا يعني مش أي محمود حسن إسماعيل وأحمد رامي دول اللي كانوا بيقروا النصوص عشان يقولوا أنت شاعر يتم إجازة النص وأنت شاعر وتقدر يغني لك كذا يعني ده ما كانش سهل، يعني إن تبقى شاعر ما كانش سهل هكتب أغنية وأشوف الملحن ونطلع الأغنية. لا كان في بعدين حتى ما طلعتش الأغنية بيمر عليها، حتى الأغنية ما طلعتش بسهولة، يعني هو قدم النصوص وبينتظر يعني هيحصل إيه، وهو حتى تخيل إن خلاص الرد بيتأخر أو ما جاش، وبالفعل كان في حدث طريف إن أول أغنية في حياته كانت راحت المطرب الكبير عبد المطلب، محمد عبد المطلب، مخاصمنا والحان الموسيقار رياض السنباطي، وهو كان هيديها كمان لما لقى ان يعني محمد قنديل، هم ودوها لمحمد قنديل، هو في نفس الوقت وداها للاستاذ محمد عبد المطلب، لان افتكر ان هي ما نفذتش يعني فطلع ان الاستاذ محمد قنديل كانت عاجباه، وتقريبا محمود الشريف او حاجه كان المفروض هيتم يعني زي كان هيتعمل مرتين بس تم في الاخر طبعا الفنان الكبير محمد عبد المطلب غناها مع نص اخر كان ليله رؤيه رمضان. اقول برضو احط خط تحت حاجه مهمه في هذا الكلام، انه شوفوا يا جماعه، شاب في مقتبل العمر وفي بدايه الموهبه بيعرض كلامه على احمد رامي ومحمود حسن اسماعيل وامثالهم من كبار الشعراء، عبد الفتاح مصطفى وغيرهم، فيعتمدوه، وبعدين يجد نفسه مين اللي بيلحن له الاغنيه؟ رياض السنباطي. يعني كمان مش بس حدث كبير، مش بس انه هيروح من خلال الاذاعه مجرد هينتجوا له غنوه وخلاص، لا ده اللي هيلحنها رياض السنباطي، هو شاب صغير، واللي هيغنيها محمد عبد المطلب بكل تاريخه الكبير. وكانت الاغنيه الاولى أغنية مخاصمنا، ومعاها أغنية عن رؤية الهلال، رؤية هلال رمضان، اللي لحنها حلمي بكر وغناها أيضا محمد عبد المطلب.